4 اصوات لو عرفت تظبطهم في الانجليش بتاعك هيبقى عامل زي الاجانب بالظبط. اول ساوند هو صوت الار. طبعا احنا عندنا في العربي الحرف ده بيتنطق ر، زي مثلا كلمه احمر، اخضر. انما في اللغه الانجليزيه الار بتبقى ملفوفه على نفسها، بنسميه رولد ار. فحرفيا كل اللي بتعمله ان انت بتطلع اللسان وبتخليه لافف على نفسه، فبتقول ر. فبنقول مثلا red paper مش بنقول paper. تاني ساوند اللي هي التي اتش ساوند، اللي هي يا اما ف يا اما ذا. فانا بقول thin مش بقول sin. دي معناها رفيع ودي معناها اسم او خطيئه. انا عارف ان انا هفهمك من سياق الجمله، بس طالما انت تقدر تقولها لي صح وتبينها لي صح، انت ليه بتقول لي sin ما بتقولش thin؟ كل اللي هتعمله ان انت هتطلع لسانك بس كده. انت عشان تقول لي sin بدل thin انت حرفيا غيرت معنى الكلمه وطلعت ساوند غير ساوند. ثالث ساوند هو صوت الاو. احنا في اغلب الوقت مش بنقول عليه او، فمش بنقول بوكس دوج، بنقول فبنقول box dog top. فالفم بيكون مفتوح مش مضموم، فبنقول باب مش بوب. طبعا حرف الاو فيه حاجات كتيره جدا، ولكن دي الحته المهمه والمنتشره، فاحنا بنقول comment مش comment. اخر ساوند وهو الدارك ال، وده ال اللي بتيجي في اخر الكلمه، فمش بنقول travel فبنقول travel. فاحنا بنخليها مفخمه شويه فبنقول travel. ومش بنقول people بنقول people. بس خلي بالك ان هي لو جت في اول الكلمه مش بتبقى مش بتبقى مفخمه، بتكون فبنقول level مش level. لو حابين جزء تاني او فيديوهات من النوعيه دي قولوا لي في الكومنتس، وما تنساش تحفظ الفيديو عشان هتحتاجه.